الله معك، يجير من استجار به ويكفي من توكل عليه. كل شيء بيده سبحانه وتعالى، وهذا كافيا ليطمئن قلبك. الهم والحزن قبل أن يقع في قلبك الله يعلمه، قبل أن تشكو الله يعلم شكواك، وقبل أن تخرج ما في قلبك من كلمات الله تعالى يعلم هذه الكلمات من غير أن تنطق بها، وقبل أن تنزل دموعك من كثرة الهم والحزن الله جل جلاله يعلم عدد تلك الدموع. اطمئن، فأنت تتعامل مع رب كريم رحيم حليم يسوق لك الأسباب جل شأنه وأنت لا تعلم.